السلام عليكم اخوتي، كنتمنىكم تكونوا خير وبخير. اليوم اخوتي جبتكم واحد appartement فيها 70 متر، اقامه حمزة على الشارع. تبعوا معايا الفيديو. 70 متر. نبدا لكم هنايا. هنا هذه واحد الصاله، صاله صغيرة ومقعد هي. كنجيو هنا، كنجيو هنا بيت النعاس، واحد بيت ها هو فين هو. بيت عنده patio ديالو كيطلل، بالكون كيطلل الشارع مباشرة. ها هو فين هو، ها هو كيطلل الشارع وكيطلل مباشرة الشارع الكبير ديال مغوغ. ها هو كطلع من هنا direct. هيا كاينه مدرسه هنا، كاينه كلشي اخوتي. كنطلعوا من هنايا الشارع الكبير هو فين هو. هذه العاب ديال العواول هنايا، jardin، jardin هي فين هي، هي الجامعة كاينه هنايا، كاينه كلشي هنايا. هذه jardin، jardin هي جات في الطابق الرابع. تبعوا معايا في الفيديو اخوتي، غنعطيكم كلشي بالتفاصيل، ثمن، métrage، كلشي. appartement في الطابق الرابع، مشمشه، السراجم ديالها، الدار مهويه، النهار كتقيل فيها الشمس، كطل الشارع كبير. هذا الشارع هذا راه 30 متر، وهذا فين هو كبير حيت عنده parking والشارع عاد زائد jardin كتبقى مفتوحة منك الهواء الطلق. ها فين هي باركون هو هذا بيت النعاس جا في الباركون، ها فين تبارك الله. والصح والعامل هذا راه بني صحيح، هذا ماشي داك بني على بني ديال ضحى ولا شي حاجة. هاتينا فين هذا بيت الثاني، هذا بيت الثاني، بيت الثاني. وهذا قلنا بيت الاولاني والثاني. لو بغى شي واحد يعمل شي بيت يعملو جليسه، يعمل بحال الصاله، يعني ماشي الصاله، يعمل مقعد، يعمل شي صاله هنايا، حيت كاينه بزاف. كاين بيت اخر عندنا هنا كوزينه. الكوزينة اخوتي هو فين هو الكوزينة، الكوزينة فين هي، المرمى ديالها، المسائل ديالها، عندها patio، يعني الدار مشى تبارك الله. طويره هو فين هو تبارك الله، مسانس عايش هنايا فين هو، ها هو كوزينه هي هادي. صورنا لكم جوج د بيوت، الصاله وكوزينه. عندنا دوتشا، دوتشا هي فين هي، طاسه رومية ديالها بال lavabo، بانيو ديالها، بانيو. عندنا بيت الثالث، بيوت كبار، كلشي كبير، بيوت كبار. هنا فين هي هادي، عندنا البيت هذا كبير، عنده السرجم ديالو كيطلع ال patio. يعني الدار اخوتي فيها جوج فرشادات، عندك كوزينه وبيت كيحلون ال patio، وجوج د بيوت كيحلون باركون، كيحلون باركون، جوج د بيوت. ها هما فينهم، ها قلنا كوزينه هي فين هي، قلنا البيت. قلنا الحمام. قلنا الصالة، مقيعد، السرجم كيفتح نبت. هذا اللي بغيت يعملو بيت النعاس مبرع، بيت النعاس هنا عيجي احسن مهوي، اللي هو كيضرب فيها تبارك الله، مشمش، الشمس كتقايل هنايا بالنهار. دابا كنصور بالصباح. وفين هو البيت الثاني عاود، بلاكار ديالو، المسائل ديالو هو. درعا الغابرة اخوتي، الدار مغابرة هادي، درعا الغابرة، الزلاجي جديد، كلشي جديد، الصباغة جديدة، مولاها الصبغة، الصباغة ديالها جديدة، كلشي ديالها جديد. هاتينا الباب ديالها، الحومة، الدار عامرة تبارك الله، الناس ساكنين، عمارة ريجات وباقا سكنة فوق منك، يعني ماشي من السطح. قلنا الثمن ديالها اخوتي، الثمن ديالها مولاها كيطلب فيها 50 مليون، مولاها كيطلب فيها اخوتي 50 مليون. اللي بغى شي واحد يديكلاري 100%، déclaration 100%، 50 مليون اخر ثمن. غنعطيكم الثمن exact، يعني ما فيهش شطارة. هذا هو القول اللي قال لي مولاها السيد، قال لي شوف اللي بغى شي واحد بغاها يديكلاري 100%. 50 مليون، واللي بغى يديكلاري 40 مليون غنعملوا له 48 مليون. يعني ديك 2 ملايين اللي عايزيد على ديك 40 عايزيدها باش غيخلص فيها ديك الارباح. appartement راه قال لك انا نبيعها براس مال، ما نقدرش نخسر فيها. ما تنساوش تشاركوا معنا في قناه، حركوا هاد القناة خوتي، جمجموها وبارطاجيو. ما كنشوفكم والو، ما كتجمجموا ما كتبارطاجيو ما والو. كنشوف انا صحاب القناة اللي عندهم داكشي السفاهات كيطلعوا داغين في بلاصه. الناس اللي كتخدم على ولادها، عندها العقارات وعندها هادشي هذا، وكتخدم شي حاجة في الواقع وكتدبر الهموم، كتدبر شي حاجة المصلحه، ما كاين القناة ديالهم ما كيطلعوش. والسلام عليكم. قلنا خوتي موقع ديال اقامه حمزة هو هذا. فين هو؟ مغوغه، قبل ما نوصلوا المرجان ديال مغوغه، معامل شارع مرجان ديال مغوغه. اقامه حمزة هي هذه، هي هذه، هاي هي هذه. appartement هنايا جبت لكم اخوتي، كتشوفنا هنا مباشره، كتشوفنا هذا الشارع هذه appartement، كتشوفنا هذا الشارع مباشره. parada ديال التاكسيات كدور هنايا، ترامبيه التاكسي. كنطلعوا هنايا، كنطلعوا مباشره، كنطلعوا هنايا. انا العمارة هي هذه اخوتي، العمارة هي هذه، كطالن جرده، كطالن الشارع. شو الشارع ديالها قد شنو كطالن هذا الشارع هذا فين هو. العمارة هي هذه فين هي، كطالن هاد جرده الالعاب العواول، كطالن هاد الالعاب العواول، وكطالن الشارع التحتاني مباشره. اخوتي هاد جامع في الباب ديال appartement، حدا appartement، جامع ومدرسه. هاد الجامع فين هي؟ الجامع appartement هي هادي، هي فين هي هنايا، هادي في هاد العمارة هادي. كطالن جارده ومدرسة هنايا، مدرسه فين هي، مدرسه. هاد الشارع مدرسه. هاد الجامع فين هي؟